سيري كي راكم؟ لاباس، وصلتوا غاية؟ الدواري عجبتكم هنا؟ Intégré au groupe ça y est déjà؟ اه والله c'est bon، راهي même يعرف في groupe وما كانش كاين وقت صعوبة باش نتأقلم معاهم. الحمد لله، يعني joueurs انا عارفين لاعب déjà كان لعبت معاهم ال groupe راضي. في صحاب مغنية. اه، صحاب مغنية. شفت تقول لك les installations هنا عجبوكم؟ Bon، هنايا كاين les moyens وين les moyens de récupération، les moyens تاع الخدمة كاع. Bon، رانا في préparation، رانا في niveau تاع travail longue charge، des fois رانا نخدمو grande charge و moyenne charge. الحمد لله، رانا زعما في des bonnes conditions تاع الخدمة. Un mot pour les supporters تاع الوات؟ قلت لك un dernier mot pour les supporters تاع الوات. Donc نقولوا حنايا les supporters، ان شاء الله هاد العام تكون نديرو bonne saison باش ان شاء الله نلعبو les tournois من الكلاس، باش ان شاء الله نديرو la ان شاء الله. صحيت بشيري. ضياتي كي راكم؟ لاباس؟ وصلتوا غاية؟ خياري عجبتكم هنايا؟ طازة فايت غاية؟ نعرف. L'entraîneur ما صابكم؟ راني نشوفهم بداو يسكروا. تبي تقول لك هاد العام طلع؟ ان شاء الله نديرو ال maximum باش نطلعوا. ان شاء الله بربي. Un mot pour les supporters؟ ان شاء الله كما نديرو كاع نحطوا اللي عندنا باش نخلصوا العام اللي فات، هذيك هو العام اللي فات. صحيت الله يعطيك. صحيح.